حي على الصلاة. بين هدير السابعة بعد هدوء الرابعة، هنا يبين المؤمن والصادق المستيقن، ممن بقلبه مرض قد استطال واعترض، فثم قوم قد صحوا نحو الصلاة قد نحوا، عند الأذان بكروا وأذعنوا واستغفروا، وأيقظوا أبناءهم واستنفروا نساءهم، صلوا صلاة فجرهم ثم ارتووا بذكرهم، ومن بدا أيامه بربه أقامه، وبارك اليوم له فما أخف شغله. وثم قوم أعرضوا عن ربهم وما رضوا أن يؤثروا الذي أحب على المنام في الرتب، يغط في سباته ولو على صلاته، ولم يجب مؤذنا يظن داعش الهنا، لم يدر أن نومه مستجلب همومه، وبعده عن ربه محصل لكربه، ينام عند فجره ويلتهي عن ذكره، وفي تمام السابعة يهب نحو الجامعة أو للدوام والعمل في وعده بلا كسل، ويوقظ الأبناء من سباتهم مهما يكن، يقول هيا عجلوا فالوقت ليس يمهل، لم يستجب للخالق رب العباد الرازق، ووعده مع البشر منجز بلا ضجر، تلك القلوب الناخرة كما أهملت للآخرة، وقدمت للفانية على القطوف الدانية، يا ويلها وويلها وويل كل من لها عن ربه ودينه وحاد عن يقينه، ماذا يقول في غدي لربه في المرقد، جوف القبور المظلمة والخيبة المحتمة، فتب وصل واستقم كما أمرت والتزم، فبالصلاة توزن أعمالنا وترهن، إن صالحت ستصلح أو فاسدت لا نفلح، فقدم الدين على دنياك تحرز العلا، دنياك يوما تذهب وتنتهي وتخرب، لكن دار الآخرة بها الخلود في ترى، لمن أساء واجترم ولم يراعي للحرم، أما التقي فيرتقي إلى النعيم المطلق، فاختر وأنت هاهنا عش الشقاء والهنا، فكل ما تقدم تراه لست تظلم، نصيحة من مشفق للسامع الموفق، ومن لها عنها وصد يا ويله في يوم غد، ونسأل الله لنا وهو الكريم ذو الغنى سلامة وعافية ورحمة موافية، سلامة وعافية ورحمة موافية.